بسم الله الرحمن الرحيم والعصر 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 إن الإنسان لفي خسر لفي خسر خسر لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين صالحات وتواصوا صالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر صالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.